عافاك عاودي لنا البرومو، راه ما شفتش واش كنتي دايرة برومو. البنات ها علاش كنقول لكم عودوا ردوا البال، وقت ما حطيت برومو ردوا البال باش ما تفوتكمش البرومو. المهم من زهركم انه باقي عندي stock في les produits، باقي تقريبا شي كدا و20 pack، donc غادي ندير لكم نزيد لكم البرومو اخرى، ولكن بشرط يعني غتبقى هاد البرومو حتى يسالي ال pack، يساليو les packs غادي تسالي البرومو. المهم يقدروا يساليو من يوم، يعني حيت الصراحة فاش كنلوح الفيديو كيجيو les commandes، يعني يقدروا يساليو من دابا، يقدروا حتى الغدا، يقدروا حتى بعد غدا، على حساب. المهم راه باقا كدا و20 pack بالضبط اللي بقات. المهم البنات اللي ما عارفينيش علاش كندوي على المنتجات ديال علاج الكلف، الاثر ديال الحبوب، التصبغات، التجاعيد، وكذلك كيضيقوا المسامات. هاد المنتجات البنات هذه البنات اللي اول مرة غادي يتفرجوا في الفيديو او ما عارفينش، اما القدامات راه عارفين. ال pack كاملو فيه 6 ديال المنتجات، كاع داكشي اللي غادي تحتاجو بثمن منتج واحد تقدري تاخديه في البارا ب 300 درهم ولا 200 درهم. هذا pack كاملو ب 350 درهم، فيه كاع داكشي اللي غادي تحتاجيه. غادي نخلي لكم الاراء ديال البنات اللي خداو هذا ال pack هذا، غنخلي لكم سكرينات ديال الواتساب والاراء اللي ردوا على فوزيه بهم. pack كامل وفيه كاع داكشي غادي تحتاجي فيه. ال gel nettoyant، ال gel nettoyant البنات راه ماشي داك النوع ديال les gels اللي كتغسلي به وجهك وتينشف لك الوجه، لانه بعض انواع الصابونات اولا بعض انواع les gels اللي كيكونوا مصاوبين بال sulfate كينشفوا الوجه، وغير هذيك التنشاف اللي كينشفوا الوجه كيضرر البشرة، كيخلي البشرة ما كتكونش مزيانه. donc هذا راه ما مصاوبش بال sulfate نهائيا وما كينشفش الوجه، en même temps كينقي مزيان، راه كينقي مزيان البنات. مصاوب ب l'acide salicylique اللي كينشف الحبوب، وب le charbon actif. l'acide salicylique راه ماشي غير كينشف الحبوب، راه كينشف الحبوب وكيضيق حتى المسامات. فيه le charbon actif اللي كيفتح البشرة وكذلك كينقي المسامات. فيه حمض الهيالورونيك اللي مزيان للتجاعيد وكيعطي ترطيب البشرة. فيه ال vitamine E اللي كيعطي كذلك ترطيب البشرة. فيه الجوجوبا اللي كتوازن الزيوت الزائدة في البشرة. هاد المواد اللي كنهضر عليهم قلبوا عليهم في جوجل على الفوائد ديالهم، راه ما جيناش استعملناهم في الجل غير هكاك. فيه شجرة الشاي اللي كتعقم الجلدة، كتعقم البشرة وكتنشف الحبوب. وهذا راه البنات اللي جربوه راه ما بقاوش كيكونوا عندهم الحبوب، حتى دوك الحبوب ديال الدورة الشهرية ما بقاوش كيخرجوا ليهم، لانه عامر ب l'acide salicylique، عامر بمستخلص شجرة الشاي، بدوك المواد اللي مزيانين كينشفوا الحبوب وكيضيقوا المسامات وكينقيو البشرة مزيان. البشرة ملي كتنقى مزيان ما كيبقاوش يكونوا عندك الحبوب. المهم هذا راه البنات كياخذوا عندي pack وكياخذوا منه 3 4 بكثرة ما كيحماقوا عليه. ولا غادي تشوفوا بعض السكرينات ديال البنات اللي خداوه. ال pack كذلك فيه l'écran solaire اللي نسبه الحماية ديالو 50 SPF، بحال les écrans اللي تيكونوا في ال parapharmacie، كتعاوديه كل ساعتين. texture ديالو كتعطي ترطيب البشرة ولكن راه ما كتزيدش الوجه، invisible، يقدروا يستعملوا عيالات، يقدروا يستعملوا رجاله، يقدر يستعمليه اي واحد يقدر يستعملو، لانه ماشي داك النوع ديال les écrans اللي teinté كيبان في الوجه ولا كيقبص الوجه، وراه كيحمي من الشمس وكيتعاود كل ساعتين. فيه كذلك اصلا راه الا كنتو باغيين تنقيو البشرة ديالكم وما كديروش l'écran راه بحال كتكبوا الماء في الرملة. اي منتج كيف ما بغى يكون خديتيه من اي بلاصة واخا يكون مزيان، الا كنتي كتنقي به مثلا باغا تفتحي وجهك ولا عندك الكلف وباغا تحيدي الكلف وما كديريش l'écran solaire ما غاديش يتحيد لك الكلف، ما غاديش يتحيد، لانه ضروري يكون عندك écran solaire باش كتحمي وجهك من ديك الشمس اللي سببات لك هذاك الكلف وسببات لك اثر الحبوب وسببات لك شله مشاكل. كذلك ال pack كاين فيه ماسك البارون لعلاج الكلف اللي مصاوب ال alpha arbutin اللي هي عبارة على واحد المادة مصدر ديالها طبيعي اللي قوية جدا في علاج الكلف والتصبغات والاثار ديال الحبوب والسواد اللي كتخلي الاشعة الشمس غزاله بزاف. وهذا الماسك هذا حتى هو راه كيحماقوا عليه البنات. كذلك المنتج رقم 4 اللي كاين في ال pack اللي هو كريم نعومة بحمض الهيالورونيك وحمض اللاكتيك. هاد la crème البنات راه هي عبارة على واحد la crème اللي من اول استعمال كتعطيك الترطيب وماشي كتزيت لك الوجه. كاين واحد النوع ديال الكريمات فاش كترطبوا بهم وجهكم كتلاحظوا وجهكم تزيت وكتحسوا بوجهكم مقفول ما كيتنفسش. هذه لا، هذه كديريها وجهك كتحسي به راه كيتنفس عادي وكتخلي ترطيب بحال دايرة الماء لوجهك، وجهك تتحسي به منتعش. علاش؟ لان فيه حمض الهيالورونيك، لانه الكريمات ديال الترطيب من الافضل يكون فيهم حمض الهيالورونيك عوض ما ديروا فيهم ما يتصاوبوا بالزيوت ولا الزبدات كيجيو مدقسين، كديري الوجه كتحسي بوجهك مزيت ومدقس. اما فاش كيكون بحمض الهيالورونيك كتحسي بوجهك خفيف والمسامات ديالك كيتنفسوا وما ما كيوسعوش، لانه فاش كديري شي produit المسامات ديالك اللي فيه زيوت وزبدات كيزيدوا يوسعوا اكثر حيت ما كيتنفسوش. المهم هذا تا هو راه كيحماقوا عليه البنات. وكاين فيه كذلك خامس منتج اللي كاين في هذا ال pack اللي هو كريم تبييض المناطق الحساسة، اللي كيخدم جوج في واحد. هذا كيخدم كمبيض المناطق الحساسه، البيطان، المنطقة الحساسه، اي بلاصة درتيه ليه، وكيخدم كذلك حتى كمزيل رائحة العرق الكريهه، لانه فيه مواد اللي كتقتل البكتيريا المسببه لرائحه العرق، الله اكبر. وكذلك كيبيض البيطان لانه فيه مواد اللي كتبيض لينا البيطان والمنطقة الحساسة واي بلاصة درتيه ليه. donc سادس منتج كاين في ال pack اللي هو gommage. ال gommage البنات راه ضروري يكون في العناية ديالك ديال البشره، راه الا ما كدير تگوميش وجهك وتنقيه مرة في السيمانة راه ما غاديش يكون وجهك هو هذاك. ضروري يكون عندك gommage بحال كديري vidange للبشره ديالك واخا غير مرة في السيمانة، بحال كديري داك ال ménage الكبير للبشره ديالك، خاص يكون عندك gommage ضروري، ويكون gommage اللي الحبيبات ديالو لطيفة على البشرة، ما تجرحش لك البشرة، surtout الا كانت البشرة ديالك حساسة بحال هذا راه ما يجرح لكم البشرة، سمحوا لي. ويكون فيه الارغان اولا شي مواد اللي كيديروا تقشير البشرة. المهم هذا البنات راه غزال. ال pack كما قلت لكم البنات راه فيه 6 ديال المنتجات: gel nettoyant، écran، كريم تبييض المناطق الحساسه، كريم ترطيب، فيه الماسك، وفيه كذلك ال gommage. المنتجات كاملين بسته، كاع داكشي اللي غادي تحتاجي، ما تحتاجي باقي تشري حتى شي حاجة اخرى من على برا، بالثمن 350 درهم فقط. راه تقدري تمشي للبارا تاخدي غير produit واحد، غير écran مثلا تاخديه ب 200 درهم ولا 300 درهم. هذا pack كامل ب 350 درهم في البرومو، يعني الثمن دابا راه منخفض بزاف. اي وحده بغاتو تواصل مع الاخت فوزيه، غادي نخلي لكم رقم الواتساب ديالها هنايا، وراه ما كتخلصي حتى كتوصلك la commande للدار، وتقدري تقلبي الكارطون. انا موصيه الشركات التوصيل اللي كنتعامل معاهم انهم يخليو ال client يقلب الكارطونه يشوف شنو فيها، بشرط انه ما يحلش ال produit، غير ما تحليش ال produit، شوفي شنو بغيتي، حيت ال produit حليتي انا ما يمكنش نعاود نعطيه لواحد اخر. donc البنات راه التوصيل جميع المدن داخل المغرب راه غادي توصلكم فيما كنتو داخل المغرب، توصلكم حتى يعني حتى البلاصة اللي بغيتو. صافي، ومرحبا بالجميع.